السلام عليكم خوتي اينما كنتم وحيثما وجدتم، دائما احنا في حنا مباشرة من الجزائر مع هذا الشباب، مع خونا الياس. السلام عليكم خويا الياس. السلام ورحمة الله. نتعرفوا عليك خويا الياس. ويعقوب الياس، capitaine d'équipe nationale، فريق وطني جزائري الجيدو. طيب محمد. طيب محمد دامي. اكثر من 100 كيلو غرام. الله يبارك. يبارك فيك خويا. في الجيدو كذلك. في الجيدو كيف كيف. ربي يوفقكم. رايح على المانيا وقيلا. الالمان. وقت عندكم نبداو le 20. le 20 ان شاء الله. le 20 تبدا الدورة. ربي يوفقكم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. حضرتوا شوية؟ الحمد لله، لاباس لاباس. ربي يوفقكم خويا. ان شاء الله. ربحي محمد اقل من 6 كيلو غرام. مشمخ. الحمد لله. ناشا.